السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنشرح لكم ازاي نهكر لعبة سابوي. اولا لازم يكون عندك برنامج جيم سي اي اتش. البرنامج ده هو اللي يتم منه تهكير اللعبة. ندخل عليه وهنديكوا لينك تحميل البرنامج اسفل الفيديو على طول. دخلنا عليه كده، نخرج منه تاني هيظهر لنا الشريط ده ازاي نتعامل معاه. اولا لو عايزين نخليه مثلا تحت او فوق، اول نضغط على السهمين دول كده كده ننزل تحت. عايزين نطلعه فوق بقى تاني دوس عليه كده. ماشي. ازاي بقى نخفيه خالص؟ بندوس على السهم ده، بندوس عليه هتلاقيه اختفى اهو. ندوس عليه اختفى خالص. ندخل بقى على لعبة سابوي. الشريط ده بيفضل معانا حتى في اللعبة ما بيطلعش اهو. نبدأ دلوقتي. نضغط على تيب تو بلاي، تدخل ناخد بقى مثلا ماشي 28. ناخد بقدر ما انا عايز من الدهب. خدنا احنا 28. بص هندوس على الشريط كده، ندوس على علامة السيرش، نضغط عليها، نكتب الرقم الذهب اللي احنا حصلنا عليه اللي هو كان 28. اوكي. سيرشنج باك نيوز. ناخد برضو بقدر ما احنا عايزين من الدهب اللي احنا عايزينه. ماشي كده خلاص كفاية. بعدين ندوس على الشريط تاني، ندوس على علامة السيرش، نضغط على الزائد. حكاية الزائد دي ان احنا كل ما ناخد قدر من الذهب ندوس على علامة السيرش ونضغط على الزائد لغاية ما تلاقي فوق كده في المكان ده بتاع البوت نمبر تلاقي انليزنج نيم. اضغط بقى على الزائد، سيرشنج، دوس باك نيوز. ناخد برضو القدر اللي احنا عايزين من الدهب. خلاص كده خلاص. نرجع سيرشنج، دوس علامة الزائد مرة تانية، باك نيوز. برضو زي ما احنا عايزين من الدهب. خلاص كده كفاية. أو نعرف ماشي هندوس على الزائد انليزنج نيم جت. نعرف بقى أهم حاجة، نعرف السكور اللي احنا جبناه كان كام. طالما جاتلنا انليزنج نيم 67، ندور على رقم 67 في الأرقام دي. ممكن ليه آخر رقم، أحيانا بيبقى آخر رقم. لا هو دلوقتي مش آخر رقم، ندور عليه بقى كان كام. 67 اهو. نضغط عليه
ننتظر شوية. ويت نكتب بقى الرقم اللي احنا عايزينه، 9 نضيف فيه دوس يساوي، دوس باك، ريموز، انزل فوق تلاقي عدد الذهب ازداد جدا. خلاص كده الذهب كل ما يزيد السكور معاه بيزيد. بص اهو السكور زاد جدا اهو. ماشي. السلام عليكم. كده تم تهكير لعبة سابواي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتظرونا في الجزء التاني ازاي نكسر من السيف مي في لعبة سابواي اللي هي المفاتيح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.